إلا عندك دقيق مع جبن يلا نحضروا خبز جد مميز ولذيذ اللي لازم تجربيه. ودائما في هذا الفيديو غادي تكون مراحل مفصلة، ولكن قبل ما نبداو لا تنسوا الاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس، ولما لا اللايك ومشاركة الفيديو. ويلا سريعا إلى المقادير. ولتحضير الوصفة غادي نحتاجو ل 400 غرام من الدقيق، وإلى ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، وكذلك إلى ملعقة صغيرة من الملح، وملعقة كبيرة من السكر. كما سنحتاج إلى 4 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون، وإلى 150 غرام من جبن مبشور يكون من اختياركم، وملعقتين كبيرتين من الزعتر، وإلى بيضة واحدة، وكذلك إلى ملعقة كبيرة من بذور الخشخاش أو لي غرين دو بافو، وكذلك إلى 250 مليلتر من الماء الدافئ. ويلا ندوزو إلى طريقة التحضير. في الماء نضيف الخميرة والسكر، نحرك هذه المكونات ونتركها جانبا لمدة 15 دقيقة. وفي وعاء كبير نضع الدقيق، ثم نضيف الملح، ومن بعد 15 دقيقة نضيف الخميرة بعد ما تكون تفاعلت مع السكر، ونقوم بعجن العجينة جيدا. وهنا غنضيف زيت الزيتون اللي قلنا 4 ملاعق كبيرة، ونستمر في العجن تتشرب العجينة بزيت الزيتون. ومن بعدها نغطي العجين جيدا ونتركها تختمر لمدة ساعة واحدة. من بعد هذه المدة الزمنية نفرغ الغاز من العجين أو نديغازيو لاباط.
وهنايا غادي نرشو سطح العمل بالدقيق. ونمد العجين أو نسرحو العجينة ديالنا بالمدلك. تقريبا حتى نصل إلى سمك 2 إلى 3 ملم. ونقطع العجين إلى مستطيلات صغيرة. نرش بالزعتر، وهنا يمكن استعمال أي أعشاب منسمة أخرى. ثم نضع الجبن في منتصف كل مستطيل. هنا غادي نستعملوا قالب الحلوى اللي غادي ندهنوه بالزيت. هنا كما كتشوفوا غادي ناخذوا مستطيل وغادي نلفوه ونضعه في قالب الحلوى كما كتشوفوا على الفيديو. ونكرر نفس العملية مع المستطيلات المتبقية حتى يمتلئ القالب أو نعمرو قالب الحلوى كله. مرة أخرى غادي نتركوا العجين يرتاح لمدة 30 دقيقة. والآن غناخدو البيضة اللي قلنا في المقادير وغندهنوا بها العجين قبل إدخالها إلى الفرن. وكذلك غادي نرشوها ببذور الخشخاش أو لي غرين دو بافو.
ويمكن استعمال أي بذور أخرى، يمكن استعمال السمسم أو الزنجلان. وندخل القالب إلى الفرن على 180 درجة سلسيوس لمدة 20 إلى 30 دقيقة. وكانت هذه هي وصفة اليوم اللي نتمنى تجربوها في بيوتكم. نقول لكم شهية طيبة وإلى الملتقى مع وصفة جديدة دائما على قناتكم قناة مقيلة. عواشركم مبروكة.